الخلاصه الشابتر ديال لي زالكان غادي ندويو على لي ميثود سانتيز والرياكتيفيتي ولكن باختصار. الوغ ميثود سانتيز اللي هضرنا عليهم هي سانتيز ديال لي زالكان ابارتيغ ديال البترول. من بعدها لا رياكسيون دوورتس قلنا هنايا كاين المشكل ديال الفورماسيون ديال الميلونج. كنعرفوا ان الميلونج ولا السيباراسيون ديال واحد الميلونج اورغانيك تيكون ديفيسيل فوار كاع دي فوا امبوسيبل. فهاد لا رياكسيون هادي تيكون عندنا جوج ديال لي الوجينور دالكيل اون بريزونس ديال زيدان ولا ان ا كنفورميو الا كانوا هاد لي دو الوجينور دالكيل يعني بحال ديبار كنفورميو واحد الالكان لي سيميتري. اما الا كانوا مختلفين مثلا عندي R1 X plus R2 X كنفورميو ميلونج ديال R1 plus او بيان R1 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 R2 et R2 R2. هذا هو الميلونج اللي تيكون يعني صعيب انك تسيباريه. لا رياكسيون ديال وورتس حتى هي فورماسيون ديال لي زالكان، ولكن هاد المره هادي ما كيكونش عندنا ميلونج. شنو كنستعملو كيكون عندنا ال R1 X الاول وكنشدو ال R2 X كنغياجيو مع الام جي ايتر، يعني كيتزاد عندنا هنايا هاد الرياكتيف ديال الام جي ايتر. الوغ من بعد ما غياجينا R2 مع X كيولي عندنا R2 MgX. R2 MgX كنغياجيوه مع R1 X كيعطينا R1 R2 وما كاينش ميلونج برودوي واحد. لا رياكسيون الرابعه اللي هي ديال كليمنسان كنديروا لا ريدكسيون لي كومبوزي كربونيلي، يعني كنطلقوا من واحد لا فونكسيون اللي فيها سي دوبليزون او وكنحصلوا على واحد الالكان، يعني كنحيدوا هذاك الاكسجين وديك الدوبلي. كنستعملوا فيها لي رياكتيف اللي هو زيدان اش جي و اش سي ال. اخر رياكسيون هي الهيدروجيناسيون ديال سوا لي زالسين ولا لي زالسين. كنستعملوا H2 بلاتين بلاديوم ولا نيكل. هنا لو كاتاليزور ما تيكونش ديزاكتيفي. غنمشيو دابا الرياكتيفيتي عندنا جوج، عندنا سوا المونو الوجيناسيون ولا الاكسيداسيون. المونو الوجيناسيون يعني كننتقلوا من واحد ال RH اون بريزونس ديال X2 ولا H نو كنفورميو RCl، يعني كنفورميو لي زالوجينير دالكيل. وكما قلنا هنا المونو الوجيناسيون من بعدها كتجي الاكسيداسيون عندنا فيها دو تيب، سوا الكومبليت ولا الانكومبليت. كومبليت كتحتاج ليكسي ديال الاكسجين، انكومبليت لا. في اللوكا ديال الكومبليت كنحصلوا على CO2 بلس H2O، يعني كيتوكسيدا كلشي. في اللوكا الاخرى اللي هي انكومبليت يعني قلنا ما كيكونش عندنا ليكسي ديال الاكسجين هنا وكنحصلوا على هيدروبيروكسيد. دوينا على لي زالكان لينيير، دابا ندويو على لي زالكان سيكليك ولا لي سيكلو الكان. الوغ في لا سانتيز ديال لي سيكلو الكان عندنا الرياكسيون الاولى هي الهيدروجيناسيون كاتاليتيك ديال لي سيكل انساتوري. باش كندوي على سيكل انساتوري يعني واحد السيكل اللي فيها سوا دوبليزون وحده سوا جوج سوا ثلاثه سوا اربعه، المهم فيها دي انساتوراسيون. في هاد لوكا هادي كنستعملوا ال H2 مع البالاديوم والشوفاج وكنحصلوا على السيكل اللي كتكون ساتوري. هنايا انطلقنا من البنزين وحسنا على السيكلو اكزان. اولا رياكسيون انتراموليكولار اللي هي الرياكسيون ديال الكوبلاج ميتاليك، يعني كنطلقوا من واحد لاشين اللي كتكون لينيير ولكن في الاكستريميتي ديالها تيكون عندنا جوج ديال لي اكس اون بريزونس ديال زيدان ولا ان ا كنفورميو السيكل بلس زيدان سي ال 2. الكونديسيون اللي خاص يكون هنا، يعني مثلا انا بغيت نفورمي سيكل 6 خاص هاد لاشين ديالي هادي اللي فيها 6 كربون يكون عندي الوجينور في هاد الكربون الاول وفي الكربون الاخر، يعني في ليزيكستريميتي. الرياكتيفيتي ديال هاد لي سيكلو اكس ولا لي سيكلو الكان ما فيهمش بزاف، يعني وحده اللي كاينه هي ديزيدروجيناسيون، يعني كنحيدوا من هذيك السيكلو الكان كنحيدوا منها لي اش بور فورمي هذوك لي سيكل اللي كيكونوا انساتوري. وهنايا كنحتاجوا البالاديوم والشوفاج.